السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي تلاميذ مستوى جيد مشترك علمي، أواصل معكم إنجاز الدروس وعلى شكل خطاطة كما طلبتم مني ذلك. قبل أن نبدأ كما تعودنا دائما يجب أن نصلي ونسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. عفوا. هذه عبارة عن خطاطة لدرس العوامل المناخية. كنا قد رأينا في الدرس السابق يعني فيديوهات عديدة رأينا العوامل التربوية أو الترابية، يعني فيما يخص التربة. الآن سنرى العوامل المناخية، ونحن نعلم بأن الغطاء النباتي la couverture végétale n'est pas influencée seulement par les facteurs édaphiques يعني عوامل التربة، ولكن هناك عوامل أخرى مهمة جدا هي العوامل المناخية، donc les facteurs climatiques. Bon, tout d'abord, on va définir le climat. Qu'est-ce qu'un climat? Le climat باللغة العربية هو المناخ. Donc le climat c'est quoi? C'est l'ensemble des conditions atmosphériques, bon, ou bien météorologiques. Donc j'écris ici atmosphérique. الجوية هي مجموعة من الظروف الجوية atmosphérique. Donc, c'est l'ensemble des conditions atmosphériques qui règnent dans une région pendant une longue durée. ما معناها باللغة العربية؟ وسأحاول أن أشرحها باللغة العربية وبالدارجة كما طلبتم مني ذلك. بون، المناخ هو هنا مجموعة من الظروف الجوية اللي كتكون في واحد المنطقة معينة ولكن في واحد المدة طويلة pendant une longue durée. Donc, il faut différencier le climat de la météo. يعني خصنا نفرقوا ما بين لو كليما وما بين لا ميتيو. لا ميتيو سي كوا؟ هي حالة الطقس. دونك هذيك اللي كنسمعوها في الأخبار كتجي النشرة الجوية، هذيك النشرة الجوية تتحدث عن حالة الطقس ماشي المناخ. دونك حالة الطقس غتكون مثلا لمدة يوم يومين حتى الأسبوع، مفهوم؟ دونك هذيك حالة الطقس من نهضروا عليها ماشي المناخ. المناخ كيكون واحد المدة طويلة، مفهوم؟ pendant une longue durée. ولو كليما إذا جينا نشوفوا التاريخ نتاع الكرة الأرضية يعني مر بالعديد من المناخات، كان واحد التغيير في المناخات ولكن على شيل دي مليون داني. يعني ما غاديش نزيدو نطوروا في هذه المسألة طويلة لحقاش ما تهمكمش بزاف، المهم خصنا نعرفوا بلا ديفينيسيون ديال لو كليما سي كوا. وقلنا كاين بليزيور كليما في الكرة الأرضية، عندنا يعني أنواع من المناخات. كاين لو كليما طومبيري باللغة العربية هو المناخ المعتدل. أكتب هنا المناخ المعتدل. مفهوم؟ دونك لو كليما طومبيري يعني هذا المناخ المعتدل ولا هذا الكليما طومبيري il n'est pas très chaud pendant l'été, il n'est pas très froid pendant l'hiver. يعني كيكون عنده واحد سميتو واحد ليفير دو كيكون شويه سخون يعني ماشي بارد بزاف. قلنا لو كليما ايكواتوريال. لو كليما ايكواتوريال هو داك المناخ الاستوائي. هذا الكليما جاي في ديك المنطقه اللي جاي فيها خط الاستواء، وخط الاستواء راكم تعرفوا واش هو داك الخط اللي كيقسم الكره الارضيه في النصف. قلنا لو كليما ميديتيرانيان هي داك المناخ المتوسطي. كذلك هذا المناخ المتوسطي نقدروا ندرجوه في المناخ المعتدل حتى هو، يعني هذا المناخ المتوسطي ما يكونش واحد ليفير تري شو وما كاينش واحد ليفير تري فروا. المهم كاين بليزيور كليما. انا حاولت نختصر درت هاد لي 3 كليما. دونك مينتون الحاجه المهمه بزاف اللي خصنا نعرفوها هما لي فاكتور كليماتيك. يعني ما هي العوامل المناخيه اللي خصنا ضروري تكون ندرسوها مزيان باش نعرفوا هاد المناخ. دونك les facteurs climatiques, c'est la température. Il y en a plusieurs, mais je vais me satisfaire de ces facteurs. La température, la pluviométrie, l'humidité, le vent, la pression, il y en a plusieurs. Donc, la température. Donc, il faut faire la différence entre la température et la chaleur. Donc, la température ou la chaleur. La température, c'est une grandeur, يعني c'est une mesure. واحد كيما نقولوا حنا واحد القياس، كنقولوا قياس درجة الحرارة هي لا température. D'accord?
هذيك لا تمبيراتور كيكونوا عندها جوج وحدات، كاين بزاف ديال الوحدات ولكن الوحده اللي معروفه هي لو دوغري سيلسيوس وكاين لو كيلفين. لو كيلفين هذه سيت اون اونيتي انترناسيونال كنستعملوها على الصعيد العالمي. لو كيلفين واش هو هذا لو كيلفين؟ دوغري سيلسيوس بلس 273. هذه خصنا نعقلوا عليها لحقاش غادي نحتاجوها بزاف في واحد القواعد اللي غادي عاد ان شاء الله نجيو غادي ندرسوها. مفهوم؟ قلنا كاين لو دوغري سيلسيوس وكاين لو كيلفين. بون لوتي ولا لاباراي كي ميزور لا تمبيراتور هي لو تhermomètre. Bon, pardon, ما شرحت لكمش لا chaleur. C'est quoi la chaleur? قلنا la température c'est une grandeur, c'est une mesure. La chaleur c'est quoi? La chaleur c'est une forme d'énergie. هي واحد الشكل من اشكال الطاقه. دونك c'est une forme d'énergie كتكون بالكالوري ولا بالجول، كيلو جول. داكور؟ قلنا l'outil c'est le thermomètre. Donc هذا le thermomètre c'est un outil pour mesurer bien sûr la température ونقدروا نفرقوا ما بين دو températures. هادشي كامل غادي نحتاجوهم فيما بعد. بون on a M grand M c'est la température maximale. فوقاش كنعبروها لابخيميدي، يعني ديك الوقيته اللي تشتد فيها الحراره تما كنعبروا لا température maximale. وعندنا لا température مينيمال. فوقاش كتكون لا température مينيمال؟ ديك الحراره الدنيا كتسمعوا مثلا في الاخبار كاين الحراره القصوى والحراره الدنيا. الحراره القصوى كتكون يعني في لابخيميدي والحراره الدنيا كتكون في لاماتيني، في ديك الوقيته تاع لو لوفي دو سولي، يعني عند طلوع الشمس كيكون عاد الجو بارد. دونك هذيك هي درجه الحراره الدنيا. داكور؟ اون باس على لا بلوفيومتري. سي كوا لا بلوفيومتري؟ هي التساقطات. دونك هذه هي التساقطات. التساقطات ماشي غير لا بلوي بيان سور، عندنا لا بلوي المطر، عندنا لا نيج اللي هو الثلج، لا غريل اللي هو داك البرد. مفهوم؟ دونك هادو هما التساقطات. لوتي ولا لاباغاي اللي كنميزوريو بها لا بلوفيومتري التساقطات هي سي لو بلوفيومتر. لو بلوفيومتر باللغه العربيه كنسميه الممطار. هنايا هذا المحرار وهذا الممطار. مفهوم؟ دونك هذه هي لا بلوفيومتري. On a un autre facteur climatique qui est l'humidité. L'humidité, c'est le pourcentage. L'unité ديالها هي le pourcentage. Avant le pourcentage, واش هي l'humidité؟ هي la mesure نتاع la vapeur d'eau. دونك كاين داك بخار الماء اللي كيكون في الجو. باش نعبروا ديك الرطوبه نتاع الجو هي l'humidité. كنعبروها بان نيغرومتر. كاين واحد لوتي اللي كيعبرها الناس سميتو ليغرومتر. داكور؟ كاين ان اوتر فاكتور كي هي لو فون. لونيتي ديال لو فون هو كيلومتر باغ اور. وكاين ثاني كنعبروه بالمايل ونعبروه ثاني بديك العقده. دونك ولكن اللي معروف بزاف هو كيلومتر باغ اور. داكور؟ هذا هنا باش كنعبروا لو فون. وكاين لا بريسيون اتموسفيريك، كاين بليزيور. Donc en général, c'est un schéma résumant le climat et les facteurs climatiques. ولكن c'est pas fini لحقاش باقي لنا يعني واحد المعادلات مهمه جدا هي اللي خصها تدرس. بصح خصنا ضروري نعرفوا هذه المعلومات هذه لحقاش هما اللي غادي نستعملوها في هذه المعاملات هذه. اقول قولي هذا واستغفر الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.